تبدأ بقى في الحتة المهمة اللي هي الإلكترون ترانسبورت تشين أو سلسلة نقل الإلكترون. يعني إيه؟ definition. يعني إيه إلكترون ترانسبورت تشين؟ Electron transport chain is group of complexes مجموعة من الكومبلكسات arranged مترتبة on the inner mitochondrial membrane according to redox potential. تاني group of complexes arranged on the inner mitochondrial membrane according to redox potential. هي مجموعة من الكومبلكسات مترتبة على الانر ميتوكوندريال ممبرين على حسب الريدوكس بوتنشال، مترتبة من أقل حاجة affinity للإلكترون لأعلى حاجة affinity للإلكترون. أكتر حاجة في جسمك أعلى إلكترون بوتنشال في جسمك، أعلى إلكترون بوتنشال ريدوكس كابل هو الأكسجين. مفيش حاجة تعرف تاخد من الأكسجين. الأكسجين هو أعلى ريدوكس كابل. تمام؟ يبقى ده definition. Group of complexes arranged on the inner mitochondrial membrane according to redox potential. هنفهم ليه سميناها complexes. هو واضح كده من الكلمة كومبلكسات، يعني حاجة مجعلصة، حاجة كده تقولي كومبلكس من الأول، حاجة معقدة. لا هي مش معقدة. سايت زي ما احنا لسه قايلين هي على الانر ميتوكوندريال ممبرين. في ناس بقى تقعد ايه تحب تتفزلك بقى، بس هي مش فزلكة، هي دي لما تفكر فيها تقول سبحان الله. يعني هو شوف ربنا سبحانه وتعالى لما تقعد تفكر في الحاجات الصغيرة خالص دي تشوف عظمة ربنا سبحانه وتعالى في خلقه لكل الأورجانيزمات اللي على سطح الأرض الحية. ليه ربنا خلانا الإلكترون ترانسبورت تشين على الانر ميتوكوندريال ممبرين؟ عد ولا حرج. معاك ورقة وقلم؟ شوف بقى. أولا لو حضرتك مذاكر الهيستولوجي كويس هتلاقي إن الانر ميتوكوندريال ممبرين ده fold into cisternae، لافف على بعضه كده في حاجات اسمها cisternae. ولما أنا لفيت على بعضي كده surface area عالية جدا، عندك مساحة واسعة جدا، مصنع كبير. بقولك على مساحة مش عارفة كام فدان. أنا شوف أنا أعمله في حتة قد كده، بس دي folded into cisternae فالsurface area بتاعتها عالية جدا. يبقى أول حاجة لأن الانر mitochondrial membrane is folded into cisternae وبالتالي ليه very high surface area. ده واحد. اتنين، أنا قلت إن أنا باخد reduced carriers من الكريبس. الكريبس دي موجودة فين؟ جوه الميتوكوندريال ماتريكس. أنا جنبها، جنب الميجور سورس اوف ريديوسد كاري. هنقعد نتخانق بقى ونقول مين هيعدي الميتوكوندريا ونعمل شاتلز زي ما اتفقنا؟ لا، انا جنبها منه فيه كده من دقن وفتيل ولا مش عارفه اسمها ايه. المهم يعني اللي هو انا جنبها. حلو. يبقى واحد، انا فولد انتو سيسترني فانا عندي فيري هاي سيرفيس اريا. اثنين، انا جنب الهايست او الميجور سورس اوف ريديوسد كارير اللي هي الكريبس. ثلاثه، انا اللي عندي الكومبلكسات، يعني انا جروب كومبلكسز arranged on the inner mitochondrial membrane. انا اللي عندي الكومبلكسات مش عند حد تاني. تمام. الحاجه الرابعه بقى والمهمه قوي ان الميتوكوندريال ممبرينز الاثنين ليهم فيري سيلكتيف permeability. البرميابيلتي بتاعتهم رخمه جدا، مش اي حاجه تعدي تدخل وتطلع كده، وانا محتاج البرميابيلتي جدا تبقى سيلكتيف عشان اطلع اي تي بي زي ما هنفهم. يعني انا مش هعرف اطلع الاي تي بي لو العمليه اللي دخل واللي طلع سداح مداح كده، مش هعرف اطلع. انا عايز حاجه يعني حكمه. لا مش اي حاجه تدخل، مش اي حاجه تطلع، حاجه رخمه. هي الميتوكوندريا مفيش ارخم من الممبرينز بتاعتها، فانا عايز ممبرين رخم. هو بقى الميتوكوندريا انا مختارها علشان البرميابيلتي بتاعتها رخمه. وربنا سبحانه وتعالى خلق لنا الالكترون ترانسبورت تشين على الانر ميتوكوندريال ممبرين لكذا سبب. من اهم الاسباب ان انا عندي الانر ميتوكوندريال ممبرين is folded into cisternae وده عامل لي very high surface area. الحاجه الثانيه ان انا جنب الميجور سورس اوف ريديوسد كاريرز اللي هي الكريبس. الحاجه الثالثه ان انا اللي عندي الكومبلكس دي موجوده عندي. الحاجه الرابعه ان الميتوكوندريال membranes show very high selective permeability which is needed for ATP generation. زي ما هي. بص هي دي الكومبلكسات، هما 5 كومبلكسز: كومبلكس 1، كومبلكس 2، كومبلكس 3، كومبلكس 4، كومبلكس 5. مش حاسس حاجه طبعا، ده رسم ايه هبل يعني كده شخبطه يعني، بس يعني قريب من الحقيقه. من لما تشوف المنظر ده تبص على كذا حاجه كده. اول حاجه 2 ده صغير قوي،
فسيفسائي كده مش باين، ده كومبلكس 2 صغير. دي اول ملحوظه. الملحوظه الثانيه 1 و3 و4 شبه بعض، ماشي حلو. الملحوظه الثالثه كومبلكس 5 عامل زي اسميه ايه، عامل زي الشاكوش، عامل زي الخصايه، عامل زي مش عارفه، بس اللي هو يعني ايه حاجه كده مش شبه دول. يعني واضح ان الكومبلكس 5 ده شغلانته مش شبه شغلانه الاربعه اللي قبل. يبقى انا لما بتامل كده في الكومبلكسز الاقي ان كومبلكس 2 صغنن، كومبلكس 1 و3 و4 شبه بعض، كومبلكس 5 شكله غريب خالص عنهم، يعني واضح ان الفانكشن بتاعته غيرهم خالص ما اشتغلش زيهم. الالكترون ترانسبورت تشين بقى تقول لك حضرتك عايز تشتغل جوه الكومبلكسات بتاعتي بتاعت الالكترون ترانسبورت تشين بتاعتي، عندي شروط. اي حد يشتغل في اي حته لازم يكون عندك كواليفيكيشن. لما تروح تعمل ابلكيشن في اي حته عشان تشتغل لازم تشوف الكواليفيكيشنز بتاعتك مناسبه للشغلانه دي ولا لا. الالكترون ترانسبورت تشين عندها شرط واحد، ايه بقى؟ ان يكون حضرتك ليك اوكسيدايزد وريديوسد فورم. ان حضرتك يكون ليك ايه؟ اوكسيدايزد وريديوسد فورم، وتقدر تو اوسيليت يعني تتحول between both easily. ما تبقاش بني ادم رخم. انا رخمه، الميتوكوندريا رخمه، بس ما احبش اللي يشتغل عندي يبقى رخم. يعني ايه؟ يعني انا رخمه قوي، البرميابيلتي بتاعتي رخمه وكل حاجه، بس مش عايزه اللي عندي يبقى رخم. يعني ايه؟ يعني انا عايزه الكومبلكس بتاعي اي حاجه شغاله جواه تقدر تبقى اوكسيدايز وتبقى ريديوز وتتحول من اوكسيدايز لريديوز ايزيلي، ومن ريديوز لاوكسيدايز ايزيلي. ما تبقاش تنكد، ما تبقاش خلقها ضيق. يعني اقول لها خدي تاخد، اقول لها سيبي تسيب، عادي كده تبقى حلوه تشتغل معايا. مش تبقى كده، يعني ممكن يكون ليها اوكسيدايز وريديوز فورم بس ما بتسيبش وتاخد كده عادي، يبقى دي ما تنفعنيش. لا انا عايز حاجه تبقى اوكسيدايزد وريديوزد، ليها تو فورمز، واحد اوكسيدايزد والتاني ريديوزد، وتبقى بتتحول بين الاوكسيدايزد والريديوزد بطريقه سهله كده من غير مشاكل، ايزي. كويس كويس. يبقى انا كل الممبرز، كل الكومبوننتس، مش الكومبلكسز، ده الحاجات اللي جوه الكومبلكسات، كل الممبرز او كل الكومبوننتس بتوع الالكترون ترانسبورت تشين شير ايديا واحده، ان هم ليهم oxidized و reduced form و oscillate between the oxidized and reduced form easily. تمام. تعالوا نبص على اول كومبلكس اللي هو كومبلكس 1. احنا اتفقنا ان وظيفه الالكترون ترانسبورت تشين انها تاخد الهيدروجين من على الكاريرز اللي جايه، واتفقنا ان الكاريرز اللي مدياهم لها الكريبس حاجه من الاثنين، يا ناد اتش بلس اتش يا فات اتش 2. كل واحد فيهم ليه بوابه غير التاني، كل واحد هيدخل على الالكترون ترانسبورت تشين من باب لوحده. الناد اتش بلس اتش تخش من هنا، يبقى الناد اتش بلس اتش هتسلم الهيدروجين بتاعها، الناد اتش بلس اتش هتسلم الهيدروجين بتاعها الكومبلكس واحد. تسلمه لمين بقى؟ لحد جوه. مين اللي جوه؟ اللي جوه اول واحد هياخد من الناد حاجه اسمها اف ام ان. ايه ده؟ دول هنقولهم ان شاء الله في الفيتامينز، هنقولهم ان شاء الله في الفيتامينز. الناد اسمه نيكوتيناميد ادينين داينيوكليوتايد، الاف ام ان فلافين مونونيوكليوتايد. دي مشتقات من فيتامين 2 اللي هو بي 2 اللي هو الفلافين، والنيكوتيناميد ده مشتق من النياسين اللي هو فيتامين بي 3. تمام. الناد هيدي للاف ام ان، والاف ام ان هيدي لحاجه اسمها ايرن سلفر كومبلكس، ايرن سلفر كومبلكس او ايرن سلفر كومباوند. ده تركيب كومبلكس 1 من جوه. يبقى كومبلكس 1 هو اسمه كومبلكس عشان مكون من كذا واحده. الاولانيه اسمها ايه؟ ناد، والثانيه اسمها ايه؟ اف ام ان، والثالثه اسمها ايه؟ ايرن سلفر. ده تركيب كومبلكس 1. كلهم ليهم ايه؟ ليهم اوكسيدايزد وليهم ريديوسد. تمام؟ تمام. كومبلكس 1 بما انه هو اللي هيأكسد الناد، ما هو انا خدت الهيدروجين من الناد والناد رجع اوكسيدايزد، ده اللي هيأكسد الناد، فممكن اسميه ايه؟ ناد دي هيدروجينيز، هو ده اللي هيشيل الهيدروجين من على الناد. يبقى كومبلكس 1 اسمه الناد دي هيدروجينيز لان هو ده اللي ريسيف الهيدروجين من على الناد.
تركيبه من جوه الكومبوننتس بتاعته هي النات والاف ام ان والايرون سلفر كومبلكس. تمام. نيجي على لو انا جايب لك الهيدروجين متشال على طبق الفات، كده هيخش من بوابه ثانيه للالكترون ترانسبورت تشين اللي هي كومبلكس 2. كومبلكس 2 بياخد الهيدروجين من على الفات، بس مش من على اي فات. يعني ايه؟ يعني كومبلكس 2 ده هيبقى بتاع الساكسينيت دي هيدروجينيز بس. يعني ايه؟ يعني انا ما بشتغلش على فات H2 خالص غير الفات H2 اللي جاي من الرياكشن بتاع الساكسينيت دي هيدروجينيز بتاع الكريبس بس. يبقى كومبلكس 2 عباره عن ساكسينيت دي هيدروجينيز. كومبلكس 2 ما بيشتغلش غير على الفات H2 اللي جاي من الساكسينيت هيدروجينيز رياكشن بتاع الكريبس. طب فرضنا انا جايب لك فات H2 من اي رياكشن تاني، مش هتعرف تجيب منه طاقه في الالكترون ترانسبورت تشين؟ لا هعرف، بس مش هدخل من الحته دي. بالنسبه للاندر ده اخر، لكن لو حضرتك بوست ويهم حضرتك تعرف هجيبه ازاي، يا ريت حضرتك سيب لي ده في الكومنت وانا هقول لك. يبقى انا لو جاي من فات H2 من اي حته ثانيه هقدر اجيبه برضه انرجي من الالكترون ترانسبورت تشين. بس لو انا هدخل عن طريق كومبلكس 2، كومبلكس 2 اسمه ساكسينيت دي هيدروجينيز، يعني ده بيشتغل على الفات H2 اللي جاي من الساكسينيت دي هيدروجينيز رياكشن بس بتاع الكريبس. فده هياخد الفات H2 ويطلعه فات، هيدخله جوه للايرون. هو صغير بقى، مش محتاج حاجتين جوه، ده صغنن، ده جوه ايرون سلفر بس، هياخد على الايرون سلفر بس. وقلنا اسمه ايه؟ اسمه ساكسينيت دي هيدروجينيز. حلو، يبقى احنا كده خلصنا كومبلكس 1 وكومبلكس 2. كومبلكس 1 اسمه نات دي هيدروجينيز لانه ريسيف الهيدروجين من على النات كارير، من جوه تركيبه النات بيسلم الاف ام ان وبيسلم للايرون سلفر. كومبلكس 2 اسمه ساكسينيت دي هيدروجينيز لانه ريسيف الهيدروجين من على الفات H2 اللي ناتج من الساكسينيت دي هيدروجينيز رياكشن بتاع الكريبس بس، وبياخد الهيدروجين من على الفات H2 ده يسلمه للايرون سلفر. حلو. وبعدين تعالى بقى للكومبلكس 3. الكومبلكس 3 خلاص، ما انا خدت من الناد وخدت من الفات، خلصنا. انا عايز بقى امشي، عايز طاقه بقى، عايز انقل الالكترونات دي عشان احول الطاقه اللي جواها الى ATP. يقول لك ايه بقى؟ يقول لك طيب انا عايز اخد بقى الالكترونات من الايرون سلفر ده والايرون سلفر ده اوديهم للكومبلكس 3 الكترونات. استنى، بتضحك علينا ليه؟ دلوقتي الهيدروجين مديله الكترونات، الناد سوري مديله الكترونات، مديله هيدروجين. الفات مدي كومبلكس 2 الكترونات، لا مديله هيدروجين. ايوه، فين بقيه الهيدروجين؟ حضرتك عمال تقولي ان احنا هنكمل بالكترونات، في بروتونه في الموضوع، راحت فين؟ ما هو الهيدروجين ده عباره عن الكترون عند بروتون، هتنقلي الكترونات في بروتونه، هتروح فين البروتونه؟ هتروح فين؟ هتترمي. هتروح فين البروتونه؟ هتترمي. انا هكمل الكترونات وهرمي البروتونه. هرمي البروتونه فين؟ هرميها هنا. هو ايه هنا؟ دي الماتريكس، دي الميتوكوندريال ماتريكس. يبقى انا هاخد الالكترونات، بس استني بس، بتاخد الالكترونات فين؟ انت عايزه تودي الالكترونات لكومبلكس 3. اشمعنى عايز تودي الالكترونات لكومبلكس 3؟ الديفينيشن بتاع الالكترون ترانسبورت تشين بيقول لك ان انا group of complexes arranged on the inner mitochondrial membrane according to redox potential. يعني ايه؟ يعني كومبلكس 4 ده البوتنشال بتاعه اعلى من كومبلكس 3، وكومبلكس 3 ده البوتنشال بتاعه اعلى من كومبلكس 1 وكومبلكس 2. طب مين من 2 و 1 اعلى من بعض؟ لا، لان هم ما بياخدوش من بعض اصلا ولا ليهم دعوه ببعض، ده دول جيتس مختلفه على حسب الكارير بتاعتي. يعني البوتنشال بتاعهم هم الاثنين اصلا قريب من بعض، لكن الاثنين اقل من 3 و3 اقل من 4، يعني 4 بياخد من 3 و3 بياخد من 1 و2. تمام؟ تمام. يبقى دي النقطه بتاعت الريدوكس بوتنشال. النقطه الثانيه بقى، واحد ده بعيد خالص عن 3، الالكترونات هتعمل ايه؟ هتنط عشان تروح ل 3؟ ما ينفعش. ليه ما ينفعش؟ اصل الالكترونه ماشيه مع نفسها كده، دي فري راديكال، ما ينفعش الالكترونه تمشي مع نفسها كده. الالكترونه دي حاجه خطر، حاجه زي القنبله هيدروجينيه كده، لا ما ينفعش تمشي الالكترونه لوحدها، لازم نخاف عليها ونحرسها. مين بقى اللي هيشيلها لي من كومبلكس 1 او من كومبلكس 2 ويوديهم لكومبلكس 3؟ محتاجه حاجه تبقى soluble lipid.
ليه؟ لان انا على الانر ميتوكوندريال ممبرين، والانر ميتوكوندريال ممبرين او اي ممبرين في جسم حضرتك عباره عن فوسفوليبيد بايلير. يبقى انا محتاجه حاجه soluble in lipid. انت ليه عماله تركزي ان هي soluble in lipid؟ اصل كل الكومبلكسات اللي انا رسمها لحضرتك دي بروتين، دي بروتينات. soluble in lipid؟ لا مش soluble in lipid. يبقى انا محتاج حاجه ايه؟ ليبيد عشان تبقى soluble في الليبيد. ايه بقى الليبيد اللي هيبقى soluble في الليبيد؟ كوانزيم كيو. يبقى كوانزيم كيو ده ممبر جوه الالكترون ترانسبورت تشين بس ملوش اي علاقه بالكومبلكسات، هو مش جوه الكومبلكسات. امال ده لازمته ايه؟ ده حاجه ليبيد soluble، الاونلي ليبيد soluble component جوه الالكترون ترانسبورت تشين، ملوش دعوه بالكومبلكسز خالص. هو وظيفته انه ينقل الالكترونات من كومبلكس 1 او من كومبلكس 2 ويوديهم لكومبلكس 3. يبقى انا عندي هنا حاجه اسمها كو انزيم كيو. كو انزيم كيو ده هياخد الالكترونات من كومبلكس 1 او من كومبلكس 2 ويروح موصلهم الى كومبلكس 3. يبقى coenzyme Q it is a lipid soluble carrier, the only lipid soluble carrier in the components of the electron transport chain. الفانكشن بتاعته ان ينقل الالكترونز from complex 1 او complex 2 الى complex 3. طب بقيه الهيدروجين راحت فين؟ اترمت، البروتونه يعني اترمت جوه الميتوكوندريال ماتريكس. نكمل. وصلت الكومبلكس 3 هتعامل مع كومبلكس 3، هدي الالكترونات من اليمين، هدي الالكترونات لحاجه اسمها سيتوكروم بي. ايه سيتوكروم دي؟ يعني انا هنا لما كنت بدي الاف ام ان كارير شبه الفات كده. الايرن سلفر، ما هو الايرن سلفر فيه منه تو فورمز، اتفقنا ان انا عندي شرط واحد بس عشان ابقى كومبوننت جوه الالكترون ترانسبورت تشين ان انا يبقى ليا اوكسدايزد وريديوس. الايرن سلفر ما هو ده فيه ايه؟ فيه ايرن، والايرن ده فيه منه اوكسدايزد وفيه منه ريديوس. الاوكسدايزد فورم اللي هو الفرك، صح؟ الاوكسدايزد اللي هو الفرك اللي هو الاف اي بلس 3، والريديوسد اللي هو الفرس اللي هو الاف اي بلس 2. فده اوكسدايزد وده ريديوسد، وكان اوسيليت بين الفرك اند فيرس ايزلي. حلو هيدخل. لو انا سبته كده زي ما هو نون اورجانيك يعني مش بدخله جوه حاجه عضويه، ده يبقى اسمه ايرن سلفر كومبلكس. بس لو حطيته جوه حاجه اورجانيك زي الهيم رينج هيبقى السيتوكرومز. يبقى السيتوكرومز هي جواها اورجانيك ايرون اللي هو الهيم ايرون. يبقى الاثنين ايرون، سواء كان ايرون سلفر كومبلكس او السيتوكرومز، الحاجه اللي فيهم اللي هي اوسيليت بين الاوكسيدايزد والريديوسد فورمز هي الايرون، اوسيليت بين الفرك والفيرس. بس النظريه ان الايرون سلفر ده نون اورجانيك والسيتوكرومز اورجانيك ايرون في صوره هيم ايرون. تمام. السيتوكروم بي هيدي الايرون سلفر، وبعدين الايرون سلفر هيدي حاجه اسمها سيتوكروم سي 1. تمام. سيتوكروم سي 1 برضه هيبقى فيه هيم ايرون. تمام. هسمي بقى كومبلكس 3 ايه؟ هو كومبلكس 3 فيه ايه مش موجود في حته احنا قلناها قبل كده؟ في سيتوكرومز ليهم اسامي، سيتوكروم بي وسيتوكروم سي، يبقى انا ممكن اسميه سيتوكروم بي سي كومبلكس. تاني كومبلكس 1 ده اسمه ناد ديهيدروجينيز عشان هو بيشيل الهيدروجين من على الناد، تركيبه من جوه ناد اف ام ان ايرون سلفر. كومبلكس 2 ده اسمه ساكسينيت ديهيدروجينيز لانه ريسيف الهيدروجين من الفات اتش 2 الناتج من الساكسينيت ديهيدروجينيز رياكشن بس بتاع الكريبس، وتركيبه من جوه الفات ده بيدي للاف ام ان. بعد كده عندي حاجه اسمها كوانزيم كيو، وده الاونلي ليبيد سوليبل كارير، وده بيشيل من الكومبلكس 1 والكومبلكس 2 عشان يوصل للكومبلكس 3. بعد كده بسيب البروتونز تدخل جوه الميتوكوندريال ماتريكس وبوصل الباقي لكومبلكس 3 اللي هو اسمه سيتوكروم بي سي كومبلكس. وسيتوكروم بي سي كومبلكس تركيبه من جوه عباره عن سيتوكروم بي بيدي للايرون سلفر بيدي لسيتوكروم سي. وقلنا الفرق بين السيتوكرومز والايرون سلفر، الاثنين الماده اللي فيهم اللي تهمني هي الايرون اللي اوسيليت بين ذا فيريك اند فيرس فورم. لو هو في صوره نون اورجانيك هيبقى هو الايرون سلفر، ولو هو جوه هيم رينج هيبقى كده اورجانيك فهيبقى ده سيتوكروم. بعد كده انا عايزه اخد من الكومبلكس 3 اودي للكومبلكس 4، فهشيل على السيتوكروم في حته صغيره كده يعني بيني وبينكم في جزء من السيتوكروم سي سوليبل شويه في الليبيد 2% مش زي الكوانزيم كيو طبعا. فده اللي هينقل من هو اخر حاجه مدي السيتوكروم سي 1 يعني هيدي حاجه اسمها سيتوكروم سي. سيتوكروم سي ده هينقل من كومبلكس 3 لكومبلكس 4. كومبلكس 4 بقى هياخد من السيتوكروم سي هيدي لحاجه اسمها كوبر A، وبعدين هيدي للسيتوكروم
A للسيتوكروم A3 للكبر P. بالراحه. دلوقتي انت جبت لنا حاجه احنا ما قلناهاش قبل كده. كبر، ما هو الكبر في منه كابريك وفي منه كابرس، يبقى برضه في منه تو فورمز. ما انا اتفقت عشان حضرتك تشتغل معايا جوه الالكترون ترانسبورت تشين لازم يكون ليك اوكسيدايزد وريديوسد فورم وتتنقل بينهم بسهوله. الكبر من الحاجات اللي زي الايرون، ليها برضه اوكسيدايزد اللي هو الكابريك وريديوسد اللي هو الكابرس، وهي بتتنقل بين الكابريك والكابرس بسهوله. فانا عندي نوعين اللي هو الكابر A and كابر B، دول جوه الكومبوننتس اوف كومبلكس 4. كومبلكس 4 هيستلم من السيتوكروم C وهيدي للكابر A، بعد كده هيدي للسيتوكروم A وبعديه هيدي للسيتوكروم A3 وبعدين هيدي للكابر B. السيتوكروم زي ما اتفقنا الحاجه اللي فيها الاكتف هي الهيم ايون، بس انت قلت لنا ان اعلى حاجه في الريدوكس بوتنشال هي الاكسجين. ماشي، ما انا ما غلطتش في حاجه. هو كومبلكس 4 هيروح مدي في الاخر لنص O2 ويروح مديني H2O. استني، هنا هيدي ايه ده؟ نص O2 يعني انا هاخد اكسجينه. ماشي. اتش مين؟ انا عندي الكترونات، ما هي البروتونات اهي اخدها، ما انا جوه الماتريكس، ما انا جوه الماتريكس ما طلعتش بره. اخد من الماتريكس الالكترونات من هنا والبروتونات من هنا واكون ميه. طب ما اكمل قوي، ما كنتوا تدمجوا الهيدروجينه وهي على بعضها كده هيدروجينه مع الاكسجين بدل ما افصل بروتونه في الماتريكس واقعد ادحرج الالكترون على الكومبلكسات وبعدين ادمجهم. ما اكمل اول حط الهيدروجين على الاكسجين، هفرقع. بجد هفرقع. اتحاد الاكسجين بالهيدروجين عمالين نقول الهيدروجين فيه طاقه، الهيدروجين فيه طاقه، الهيدروجين فيه طاقه، صح؟ هقول لك على مثل هو رخم بس حقيقي. يعني انا لما اكون انا داخل شكلي هتخيل، انا عايز المدير وشكل عندي مشكله، طب روح للموظف الفلاني الاول هو هيهديك، يروح للموظف ده، طب اطلع للموظف اللي فوق وهو هيهديك، يطلع للموظف اللي فوق، طب اطلع للموظف اللي فوقيه وهو هيخلص لك اللي انت عايزه، يطلع للموظف اللي فوق. طب انزل بقى اخر دور تحت الخزنه بس الحق قبل ما الساعه 12 تيجي عشان تخلص، ينزل تحت الموظف اللي تحت وتقول له بص بقى اطلع للموظف اللي يختم لك بس لسه ما ختمش، لا اصل دي محتاجه امضه السكرتير العام، يطلع دي. خلاص انت على بال اصلا بتكون عايز تدخل على المدير تبقى كرهت نفسك وكرهت الورقه، قطعت الورقه اصلا ولا عايز تعمل حاجه. انا بعمل كده في الالكترونيات. بعمل ايه؟ بمتص الطاقه اللي فيها بس ادحرجها بحيث انها تمتص الطاقه فيها. تيجي بقى تمسك في الاكسجين خلاص ما فيهاش حاجه، بح ما فيهاش طاقه، مش هتعمل لي، مش هتفرقعني. اصل انا لو انا سبت الاكسجين يمسك معاها طول ما انا ماشي فانا بمتص الطاقه اللي فيها بشفطها كده بحيث انها خلاص ما يبقاش فيها طاقه، تروح تمسك في الاكسجين بهدوء بسلاسه من غير مشاكل. تمام؟ بالراحه بقى نراجع تاني. كومبلكس 1 اسمه نادي هيدروجينيز لان هو بيستلم الهيدروجين من على النات، تركيبه من جوه نات FMN ايرون سلفر. تمام؟ كومبلكس 2 اسمه ساكسينيد هيدروجينيز لانه بيستلم الهيدروجين من على الفات H2 اللي ناتج من الساكسينيد هيدروجينيز رياكشن اوف كريبس اونلي. الاثنين قريبين من بعض في الريدوكس بوتنشال، محدش فيهم بيدي التاني، هم عباره عن 2 جيتس ل 2 different carriers جايبين للهيدروجين. بعد كده كومبلكس 1 وكومبلكس 2 بيسلموا للكو انزيم كيو الاونلي soluble lipid carrier جوه الكومبوننتس اوف الكترون ترانسبورت تشين. بعد كده برمي البروتون في الماتريكس واكمل بالكترون. هديها الاول لكومبلكس 3 اللي بسميه سيتوكروم بي سي كومبلكس، بدي من الكو انزيم كيو للسيتوكروم بي للايرون سلفر وبعدين للسيتوكروم سي 1. سيتوكروم سي 1 بعد كده بيديني للسيتوكروم سي اللي بيسلمهم للكومبلكس 4. كومبلكس 4 ممكن اسميه سيتوكروم A3 كومبلكس، ده صح. ممكن اسميه سيتوكروم اوكسيديز كومبلكس لان هو الكومبلكس الوحيد اللي بيتعامل في الاخر مع الاكسجين، فليه اسمين. ممكن اسميه سيتوكروم A3 كومبلكس لان هو الوحيد اللي فيه السيتوكروم A والسيتوكروم A3. ممكن اسميه السيتوكروم اوكسيديز باعتباره ان هو السيتوكروم الوحيد الكومبلكس الوحيد اللي بيتعامل مع الاكسجين. تمام. لما بسلمه بالسيتوكروم سي بدي للكبر A، والكبر A بيدي للسيتوكروم A، السيتوكروم A بيدي للسيتوكروم A3، والسيتوكروم A3 بيدي للكبر B، وفي الاخر خلاص الكبر B بيدي للنص اكسجين مع البروتونات اللي في الماتريكس يديني الميه. لو جيت قلت لك في الامتحان enumerate complexes of electron transport chain يبقى حضرتك المفروض تكتب كومبلكس 1 تقول اللي هو اسمه نادي هيدروجينيز وتركيبه من جوه A كومبلكس 2 اسمه ساكسينيد هيدروجينيز وتركيبه من جوه A كومبلكس 3 اسمه سيتوكروم بي سي كومبلكس وتركيبه من جوه A كومبلكس 4 اسمه سيتوكروم A3 كومبلكس او سيتوكروم اوكسيديز كومبلكس وتركيبه من جوه A كومبلكس 5 لسه هقوله ان شاء الله في الفيديو الجاي.
ده لو انا قلت لك give short account او enumerate complexes of electron transport chain. لكن لو قلت لك give short account on components او elements of electron transport chain، يعني انا عايز الايه، العمال اللي شغالين، الموظفين اللي هم مين؟ اللي هم النات، الاف ام ان، الايرون سلفر، الفات، السيتوكرومز سواء بي او سي او سي واحد او الاي او الاي 3، الكبر سواء كان كبر اي او كبر بي. تمام. واقول ان النات ده جاي من النيكوتيناميد، وده كان اوسيليت بتوين النات اللي هي الاكسايد فورم او النات اتش بلس اتش اللي هي ريديوست فورم. عندي اثنين درايفد من الفلافين اللي هم الفاد والاف ام ان. الاثنين دول الفاد هو فلافين ادينين داينوكليوتايد، والاف ام ان هو فلافين مونو نيوكليوتايد. الاثنين درايفد من الفلافين اللي هو فيتامين بي 2، برضه اوسيليت بتوين الاكسايد والريديوست فورم. بعد كده عندي الايرون سلفر، واكتب بين قوسين ان ده نون اورجانيك ايرون، اوسيليت بتوين الفيريك اند فيرس. السيتوكرومز اللي هم سواء كان سيتوكروم بي او سي او سي واحد او اي او اي 3، ده كلهم بيبقى فيهم اورجانيك ايرون سولت هيم. وبعد كده عندي الكبر اي والكبر بي، اوسيليت بتوين الكابريك اند الكبرس، هم دول الاثنين فورمز بتوعهم، دول الممبرز او كومبوننتس. وما تنساش حضرتك تضيف الكو انزيم كيو، الاونلي ليبيد soluble component of the electron transport chain، وظيفته ان ينقل من الكومبلكس 1 والكومبلكس 2 للكومبلكس 3. نيجي بعد كده لو قال لحضرتك الفلو يعني انا عايزك تمسكني من كومبوننت لكومبوننت. تقول لي بقى لو انا جيت اسال حضرتك الفلو يعني انا عايزك تمسك الهيدروجين من اول ما تدخل الالكترون ترانسبورت تشين لحد ما تبقى ميه، تحرجه لي بقى من كومبوننت للتاني. فانا لو داخل الهيدروجين جاي متشال على الناد هيدي لي الاف ام ان، الاف ام ان هيدي لي الايرون سلفر، الايرون سلفر هيطلعه كو انزيم كيو، كو انزيم كيو هيدي سيتوكروم بي، ايرون سلفر سيتوكروم سي 1، سيتوكروم سي 1 هيدي لي السيتوكروم سي، هيدي لي الكبر اي، سيتوكروم اي، سيتوكروم اي الثانيه لو انا متشال على الفات هيديهولي الايرون سلفر كو انزيم كيو، سيتوكروم بي، ايرون سلفر، سيتوكروم سي 1، سيتوكروم سي، كبر اي، سيتوكروم اي، سيتوكروم اي 3، كبر بي نص اكسجين H2O. يبقى ده لو انا قلت لك الفلو يعني انا عايزه من اول ما اتشلك على طبق من الطبقين لحد ما بقى ميه، ايه الكومبوننتس اللي انا مشيت عليها. ان شاء الله نكمل الالكترون ترانسبورت شيت الفيديو الجاي. اشوفكم على خير.